السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله نوريكم كيفاش تخدموا السفيفة نص طوق في الكمام ديال البيجامة ولا اي حاجة بغيتو. اول حاجة كنحطوا الوجه ديال الثوب من التحت كما كتشوفوا، كنجيبوا السفيفة ديالنا، السفيفة اللي غتخدموا بها، وكنجوزوا الخياطة ديالنا كما كتشوفوا. ما يجيناش الثوب خارج على السفيفة. من بعد كنقلبوا لكم ديالنا على هذا الشكل. وهذه هي النتيجة النهائية. كتجينا السفيفة ديالنا على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، كتجينا غير صغيرة ومفيدة كما كتشوفوا. يا سلام، وما تنساوش j'aime و commentaire والاشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد.